السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ معاكم دكتور ابراهيم، والنهاردة هنتكلم في فيديو جديد عن الفراغات بين الاسنان الامامية. هنتكلم في اسباب المشكلة دي ايه وحلولها ايه، وهلم لكم كده كل الحلول بتاعة المشكلة دي في الفيديو ده النهاردة ان شاء الله. فركزوا معايا كويس قوي كده عشان مش هتحتاجوا تسألوا حد ان شاء الله بعد الفيديو ده، وهتعرفوا خلاصة الموضوع ايه كده، علشان ان شاء الله الفيديو ده يقدر يساعدكم في القرار المظبوط. طبعا الفراغات دي بتضايق ناس كتير قوي يا جماعة بسبب الفراغات اللي موجودة بين الاسنان دي، وكمان هي بتحشر اكل. لو الفراغات دي ضيقة شوية فهي بتحشر اكل بينها، وصعب ان الاكل ده يطلع الا بالخيط مثلا، وناس كتير بتبقى مهملة وبتستخدمش الخيط ده، فممكن تزيد المشاكل بتاعتها وتؤدي الى تسوس الاسنان اللي بتحشر بينها الاكل ده. وبعد التسوس طبعا ممكن السنان دي تتكسر ولونها يتغير وتخش في مشاكل تانية. طيب هو ايه اللي بيحصل اصلا عشان الفراغات دي تتكون؟ عندنا عدة اسباب كده، من ضمنها والله انه انت الفك بتاعك كبير على حجم اسنانك. يعني انت عندك الاسنان نفسها حجمها صغير بالنسبة للفك بتاعك، ومع ذلك نفس حجم السنان دي ممكن عند شخص تاني الفك بتاعه يكون مناسب لحجم الاسنان دي فما يبقاش عنده فراغات، وعند شخص تالت بنفس حجم السنان بيبقى الفك بتاعه ضيق شوية، فبدل ما يسبب فراغات او حتى يرص السنان رصة مستقيمة تبقى السنان راكبة على بعضها، مع ان التلاتة نفس حجم الاسنان بس باختلاف حجم الفك. سبب تاني وهو خلع الضروس اللبنية وانت طفل بدري او مش في ميعادها. فمثلا لو خلعتها بدري فانت كده بتمنع ضرس من الضروس الدائمة اللي تحت انه يطلع في ميعاده، بيفضل فترة طويلة وممكن يفضل مدفون اصلا طول الوقت، فده يسبب فراغ في اسنانك الخلفية اللي هتتحرك فيه بعد كده الاسنان الامامية دي كمان وهي بتطلع، سواء الناب مثلا عند سن 12 سنة وهو بيطلع ممكن يفضل يتحرك لورا كمان شوية ويسبب فراغات في الاسنان اللي قدام. او سبب كمان لو انت خلعت ضرس من الضروس الدائمة وما عوضتوش بتركيبة او بزراعة على طول واهملته فترة طويله، المكان الفاضي ده الاسنان اللي حواليه بتتحرك فيه وبتميل، سواء الاسنان اللي وراه او اللي قدامه. فهتلاقي مثلا لو انت خالع ضرس في الفك العلوي، الجنب ده كده بتفضل الاسنان تفرق فيه وترجع لورا شويه وتعمل فراغات وبيبقى شكلها وحش جدا. فيا ريت اي حد خلع اي ضرس على طول يسعى انه يعوضه وما يتاخرش في موضوع تعويضه ده ابدا، علشان حتى بتبقى المشاكل بعد كده حلها صعب شويه، ممكن تحتاج تقويم او تحتاج برد كتير للاسنان او كده. فبلاش نلجأ للحلول الصعبة دي، انت من البداية لو اضطريت كمان انك تخلع تعوض على طول بزراعة او بتركيبة. سبب كمان وانت كشخص عادي ممكن ما تبقاش عارفه، وهو ان في اسنان اصلا ممكن ما تطلعلكش. يعني في حالة اسمها مثلا congenital missing laterals، يعني القواطع اللي جنب الاسنان اللي في النص اللي هما الاتنين دول، اللي جنب السنتين اللي في النص بالظبط، دول ساعات اصلا ما بيطلعوش، والموضوع شائع عند ناس كتير شويه. فتلاقي عندهم السنتين اللي في النص دول جنبهم على طول النابين، جنبهم الضواحك او الضروس الصغيره. سبب كمان يا جماعة هو اللسان. أحيانا وقت الطفولة أو حتى في سن كبير في عادة كده عند البعض بيبقى اللسان بيزق السنان اللي قدام فوق لبره، فالفك نفسه بيطلع لبره بسبب ضغط اللسان طول الوقت وهو نايم. فبنركب له التقويم على السنتين كده عشان يقفلوا الفراغ، وبنركب له كمان الجهاز اللي انتوا شايفينه من جوه ده عشان نمنع اللسان انه يزق السنان لبره تاني. وعندنا سبب كمان وهو الليبيال فرينم او اسمها الهاي فرينم اتاتشمنت، اللي هو الجزء كده بتاع اللي شايفينه مشدود قوي كده ما بين الابر ليب يعني الشفة العليا، بيبقى واصل لحد بين السنتين بالظبط، فده كده مكانه مرتفع يعني طالع لفوق قوي. فبنقطع احنا بجراحة بسيطة قوي كده، بنقطع حتة منه نبعدها بحيث نبعدها عن السنان، وبعدها بقى نحل المشكلة بتاع الفراغ دي نقفلها بأي طريقة من اللي هنقولها بعد شوية. طيب يلا بقى نشوف الحلول، وركزوا معايا كويس قوي كده عشان نشوف انت هتقرر تعمل ايه بالظبط. وهنتكلم في النهاية عن افضل حل هو ايه. اول حل وهو التقويم، بمعنى انك هتروح لدكتور التقويم هيستخدم بقى السلك او تقويم شفاف او ايا كان نوع التقويم اللي هيستخدمه، ويبدأ يحرك اسنانك دي ودروسك من ورا عشان يقفل الفراغات دي. كل حالة بتختلف عن التانية تماما عن سبب وجود اصلا الفراغات دي، فبتختلف بقى التقويم هيقعد معاك فترة قد ايه وتكلفته هتكون قد ايه، ده محدش هيحدده لك غير دكتور التقويم لما يشوف حالتك ويطلب الاشعاعات معينة كده منك وياخد لك مقاس ويبدأ يقيس المسافات بتاعة الاسنان والفراغات دي قد ايه، وحسابات كده كتير علشان يقدر يقول لك والله تكلفته هتكون كذا وهيقعد معاك التقويم ده فترة قد ايه. الحل التاني وهو سد الفراغات دي بالحشوات التجميلية، ودي محتاجة دكتور يكون شاطر قوي وايده حلوة كده ويرسم لك السنان بشكل حلو
حلو، وممكن كمان يعمل لك تصميم ابتسامه على سوفت ويرز على الكمبيوتر او غيره عشان يطلع الشكل النهائي للاسنان متناسق وما يطلعش اختلاف ما بين لون الحشوه الكومبوزيت ولون الاسنان العاديه. طبعا من مميزات الحشوات التجميليه دي يا جماعه ان احنا ما بنبردش فيها الاسنان، لان الماده دي بتلزق على الاسنان على طول. ثالث حل يا جماعه وهو الفينير او العدسات التجميليه، بس مش بالحشو التجميلي. هنعملها المره دي بالاي ماكس اللي احنا اصلا بنستخدمها في عمل هولود سمايل مثلا الثابته، او بنستخدمها برضو في عمل الطرابيش والتركيبات. ولكن الفينير دي من ماده الاي ماكس بتكون بسمك قليل قوي ويا دوبك نسد بيها الفراغ ده بس، وده بالمقارنه بالحشوات التجميليه فهو حل هيقعد معاك اكتر شويه. كمان الفينيرز بالاي ماكس ما بتكتسبش لون من الصبغات زي الشاي والقهوه وكده، على عكس الكومبوزيت ممكن مع الوقت بعد 3-4 سنين تلاقيه بيكتسب لون من الاكل والشاي والقهوه والتدخين، وبيحتاج اهتمام اكتر شويتين 3 من الاي ماكس. طيب افضل طريقه هي ايه؟ هي انك تبدأ دايما بالتقويم، ولو التقويم هيحل لك المشكلة من اولها لاخرها ما تعملش غير التقويم. في بعض الحالات مثلا لو عندنا فراغ بين سنتين اماميتين كبير قوي، ولو قفلنا الفراغ ده بحشو تجميلي او بفينير اي ماكس زي ما قلنا هنلاقي السنتين دول اعرضوا قوي، ففي الحالة دي بنحتاج ان احنا نعمل تقويم ونحرك السنتين دول نقربهم ببعض شوية علشان بعد كده نعمل عليهم هم فينيرز او حشو تجميلي، ونعمل على اللي جنبهم كمان برضو حشو تجميلي نكبرهم شوية عشان يبقى في النهاية حجم الأسنان الأربعة اللي قدام دول أو الستة متناسق والنسب بتاعتهم مظبوطة، ميبقاش السنتين اللي في النص كبار قوي وبعدهم سنتين صغيرين. فاهمني؟ فهنا التقويم كحل بسيط قوي في الأول ممكن يحل لك مشكلة كبيرة قوي هي شكل السنتين العراض قوي بعد كده. لو ما عملتش تقويم هيطلع شكلهم وحش جدا. برضو هنا التقويم ما بيقعدش مثلا غير 2-3 بس، لان احنا هنحرك السنتين اللي قدام حركة بسيطة قوي بس هتفرق معانا جدا في النتيجة النهائية. بس افرض التقويم لو طول معاك سنة او اكتر هيحل لك المشكلة من غير حشو تجميلي ومن غير فينيرز ومن غير اي حاجة، واسنانك اصلا شكلها حلو. تعمل تقويم وتهتم باسنانك خلال فتره التقويم وتكمل مع دكتور التقويم ان شاء الله المشكله هتتحل ومش هتخسر حاجه في اسنانك ومش هتعمل اي حاجه في اسنانك ممكن يبقى ليها تبعات او مشاكل بعد كده. اتمنى كده ان انا اكون ساعدتكم كويس. اللي ما فهمش ممكن يعيد الفيديو تاني او اسالوني تحت في الكومنتس هرد عليكم ان شاء الله، واتمنى كده تعرفوا تاخدوا قرار في الموضوع ده. اشوفكم في فيديو جديد جاي ان شاء الله. سلام عليكم.